الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الأبدي الأبد سبحان الواحد الأحد سبحان الفرد الصمد سبحان رفيع السماء بغير أمد سبحان من بسط الأرض على ماء جمد سبحان من خلق الخلق فأحصاهم مددا سبحان من قسم الرزق فلم ينس أحدا سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الله وبحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك ولك الحمد عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك الحمد لله ذي العزة والكبرياء